انت غتوصلك الورقة اللي كنتي كتقلب عليها، وفعلا الضبع ما كيعيش مع امثالك. ايما قول لي خاي الله، عبد سيمو ملي قال لي الورقة غتوصلك، اش ما ورقة كان كيقصد بها؟ الورقة د الباستيلا بين ورقة د الطلاق. الله يا ربي الله، ومشيت كنجري موراه قبيلة حتى حفاو لي الرجلين وما لحقتوش، غبر بحال ملحة وداب. ايوا هذه هي نتيجة لسانك، الراجل جاب لك الذهب وانتينا جبتي له التمام. وإما كان كنعلم الغيب فين كتغطي ليا شرا لي الذهب؟ هو من نهار اللي تزوجنا عمرو دخل عليه حتى تيكلي، الراجل طاحت عليه الرومانسية هيدا فجاة. ايوا انتينا لسانك دايما سبق عقلك، ايوا هاد الذهب مشى ومشى معاه مولاه. واصلا خايل له كاين هاد المفاجات والبراوات، كون جا وعطاه لي في يدي نيشان ماشي عطاني اللغز ومشى. والله الا. سمعت عزيزة كتقول ماما وبابا غيتفارقوا. لا ما غيتفارقوش، ولكن انا سمعتها بودني. وصافي ما تبكيش، الرجال ما كيبكيوش يا صاحبي. وحتى انا ملي كيدابزو ماما وبابا كيحسب لي غيتفارقوا، في الاخير كياكلوا الغدا مجموعين. ولكن دابا راه وقت الغدا وبابا باقي ما جا. لا ما هو باقي بكري، ولا انا غنقول ماما نتغداو حتى الليل، شنو بالك؟ ندوقك من الشوكولات اللي كيعجبك. ها ما بغيتش الشوكولات، بغيت بابا يرجع للدار. ادم اللي كيحماق على الماكلة ما بغاش الشوكولات، العجب. اجي نلعبوا بارديدو الكره واللي يربح يحكم على اخر. لا، وملي غيمشي بابا شكون غيبقى يلعب معايا الكورة؟ ما بغيتيش الشوكولات وما بغيتيش تلعب، اذا القضية عندك حامضه. جاتني واحد الفكرة. شنو هي؟ نصالحوا باباك وماماك. بصح عندك شي حل؟ عندي النص ديال الحل والنص اخر عندك انت. كيفاش؟ غنلعبوا واحد اللعبة وانت البطل. قلت لك ما خصنيش نلعب. لا غنلعبوها عليهم هما باش نخليو باباك وماماك يتصالحوا. شنو غنلعبوا؟ قرب عندي نقول لك. كيف جاتك الفكرة؟ فكرة واعرة عجبتني. بقيت بلا راجل بلا ذهب. انا عملت لك كاز لويزا يهدر لك الاعصاب. انا خصني لويزا ديال بصح اللي ضيعت من يدي، هي اللي غتبرد لي اعصابي، ماشي لويزا ديال العطار. ايوا في هاد الساعة عندنا غير لويزا ديال العطار. هاك شرب. انت اش كاين؟ اجي دغيا راه ادم ما عرفت مالو. ها وعدي مالو؟ شنو وقع له؟ ما نعرف. ادم ابني اش عندك؟ شنو عملتي له؟ ضربتيه حتى سخاف؟ لا انا ما عملت له والو، طاح بوحدو. احمد قول الحقيقة، واش دابستو؟ لا ماما. ادم ابني العيل كان كينقز قبيلة بحال كرانه، اش عنده دابا؟ ياك ما وكلتي شي حاجة سمماتو؟ لا انا ما عطيتو والو. مالك عمتيتو كتلصقى فيا انا؟ هاك رش عليه الماء على الله يفيق. ها الحبيبة ديالي، ها وعدي ابني، اوعدي شنو عملتي لنا العيال؟ قلت لك ما عملت له والو. ما يمكنش، هيدا بوحديتو. هيدا عمتو لبابا يقدر يفيق. بصح عيط لعبسه يجي يدي العين للطبيب. واخا جيب لي التليفون خايل له. ادم والله احمد تكون عملتي له شي حاجة احسن علقك ما نفرقشك. والله ما عملت له شي حاجة. ايوا هاودني منك. يا ربي تسالي هاد الخطة دغيا. ما كيجاوبش. جاوب انا نمشي للشقه نعيط لك غير على هاد الكبده اللي كتجمعنا. جاوب يا عمو عبسة جاوب. والو ما كيجاوبش. الحبيب ادم هاك عمل له البصله. صافي ما غيقدرش يصبر. ادم فيق ماما ديالي فيق، هو كيتنفس اش عنده؟ ادم فيق ماما ديالي فيق. رحمك الله. ايوا الحمد لله ملي فاق، البصله كتفيق العروق. صافي انا فقت، غنحيدو عليا هاد البصله. واش كنتو غطيبوني؟ الطبيبة ديالي خلعتيني عليك ماما. علاش فقتي؟ بعد منو نتينا باش كتحسبني؟ ماما واش بابا ماشي؟ علاه هو جاوب بعدا، السيد ما مساليناش. ماما عمل لي ناكل، جاني الجوع بهاد السخفه. واخا الحبيب ديالي خليك، انا غنمشي نعملو شي حاجة ياكلها. واخا شكرا، ها مرات حبيبك غتملك تاكل. السيد تيق. اصاحبي، كون زيد تانية كون غيبت بصح. عصبتيني. واصلا ملي بابا ما جاوبش علاش غنبقى سخفان وانا جاني الجوع؟ تفكرت الماكله، مشيت. وقف تما، انتينا بالك غير مع كرشك. وانا جاني الجوع. فشلتي في خطة A، دابا خصنا ندوزو لخطة B. واخا، ولكن هاد الخطة B واش فيها شي حاجة كتنكال من غير البصله؟ إيه. دابا انتينا واش بغيتي تاكل ولا بغيتي تصالح ماماك وباباك؟ اختار وحده. بغيتهم بجوج، ولكن ناكل قبل، راه العقل السليم في الكرش العامرة. ايوا صافي، مادام كتهمك كرشك كثر ما بقيتش غنعاونك. سير كول وشبع وخلي باباك وماماك مدابزين، صافي؟ لا صافي، من بعد وناكل. شنو هي الخطة B؟ عطاتك التليفون؟ قالت لي 10 دقايق ورجعولي. اراه هاد الشي ما غياخد شي حتى دقيقه. يا ربي هاد المرة الخطة تنجح ويتصالحوا. واش معك احمد وما غتنجحش الخطه؟ اسمع اسمع، سلام عبد السلام. لا، عمتو كتقول له عبسيمو. عبسيمو توحشتك بزاف، انا بلا بيك بحال الحوته بلا ما، وبحال الكوكوط بلا صفاره، غير كنصفر بوحدي. احمد، منين جبتي هاد الكلام؟ من الانترنت، قلبت على اقوى رسائل الصلح بين الازواج وطلعت لي هذه هي الاولى. صافي مشى، هاك يلا رجع التليفون لمامك. واخ، واش غيتصالحوا يا احمد؟ ثق بيا ودير النية. بابا كيعيط، واش نجاوبو؟ لا ما تجاوبشي، سدي عمتو دغيا. ماما، ماما، ماما. هاد المرة غتنجح الخطة. ماما، هاك بابا كيصوني. بصح واخيرا حنقلبوا عليا، ها هو رجع كيطلب ويرغب. فاطمه، تقل راسك شويش، ما تدخش جوج كلمات ديالو. اذا قال لك اسمح لي ما تسمحلوش دغيا. الو، نعم عبسيمو، بغيت نقول عبسام، اخبار الخير؟ الو فاطمه، انا اتصلت بك، شنو بغيتي؟ كيفاش شنو بغيتي؟ ياك انت اللي معيط مصدعني، هضر دغيا، ما مساليالك شي. انا اللي مصدقك، وداك الشعر اللي صيفط لي في الواتساب، حوته والصفاره. شعر؟ بلاتي بلاتي، علاش كتهضر؟ اش من حوته ولا صفاره؟ اش كتقول؟ ايوا بالنسبه للصفاره قلتي بلا بيا حياتك بحال الكوكوط بلا صفاره، وقاش رجعتي شاعره المرعوقه؟ يا هذا الراجل واش ضربك الشمس ولا شرب شي حاجه؟ لا، واللي عجبني كثر هو ديك اللقطه ديال العسل الحار، ما كنتش عارف راسي انا هو العسل اللي كيداويك. فين كنتي مخبعه هاد الرومانسيه كامله؟ وقاش قلت انا هذا الشيء؟ واش انت ضربك حمار الليل بالنهار ولا شني؟ لا، والكلمة الوفاء يمني كنتي نيفي طاح قدام رجلك. ها ها شني؟ ها ها. نيفي طاح قدام رجلك؟ لهنا يحييك، بلاتي قطع قطع. انا بلا بيك بحال الحوته بلا ما، انا كنموت بلا بيك، عيط لي دغيا. ها وعدي على شوها، انا فاطمه نكتب هذا الدول هذا. انتوما هذيك الحلاقه كتبتوا هذا الشيء، وبلاتي والله لا بقات فيكم. اسمع السي عبسام، داك التخربيق اللي وصلك ماشي انا اللي كتبته، كرامتي وعزه نفسي ما بتسمح لي. لا لا لا، هذاك غير بنك هو اللي صيفط داكشي من راسو. ياك، ايوا بالسلامه عليك، ما تبقاوش تصدعوني بهذا التخربيق. ايوا لهنا يحييك، بسلامه والقلب داعي عليك. احمد، الخطة B صدقت قنبلة، عوض ما يتصالحوا زادوا دبزوا كتار. ديك جوجل اصاحبي تضحك عليا، هما كاتبين تحت الشعر كلام يلين القلوب القاسية، صدق هو كلام يشعل الحروب العالمية. باقي كطلو، غاجي هنا. احمد فتح. لا ما نقدرش. ياك غدرتيني، هتخليني نطيح بريكي. ايوا شفتي انت كتاكل بزاف حتى ما كتقدرش تجري. فتح. كون كنتي بحالي نحيله كون طرتي. انا رحلة ولا دبانة؟ فتح. لا ما نقدرش، السنفوره غضبانه بزاف. انا شوف الحلقومه الصغيره. انا ما عملت والو. سكوت، وديك الكلام اللي صيفطتي لباك بعدا ملي زغبك الله، اكتب شي حاجه معوطه. انا حوته، انا صفارة الكوكوط، وانتينا ديك الحلقومه الكبيره اللي نداخل. افتح الباب، كحسب لك غتغلبني بهاد الخشبه. شنو داكشي اللي كتبتي انت؟ وماما هذاك راه الشعر. شعر؟ شعرك اللي غنتفولك دابا. لا ماما اسمحني. كنت غير باغي نصالحكم انتينا وبابا. وما جبرتي كيفاش تصالحنا؟ رجعتني ضحكه قدام باباك. ماما ماشي انا، هذه الفكرة د احمد. باعني. افتحي بابا ديك الحلقومه الكبيرة او جه مصايب. هو ماما، هو مول الفكرة. نعسك ماشي انا عمتو. جوجل هو اللي عطاني داكشي، انا غير نقلت. وجوجل هو اللي صيفط ال message لعبسان. وانت يا المنقل ملي باغي تنقل من جوجل على الاقل نقل شي حاجة فيها الورد والياسمين. واذا كنتي نحله كيف قلتي جرب طير من الشرجم، حيت هاد الباب اذا تحال غتولي دبانه راسك في صنداله. اما قفرته يوم ترجع لي كفته. اش داني انا؟ شت، مالكم على هاد الصداع؟ هاد شوية خالتي نعسه. وإما اصلا ملي كتنعس كتموت، كتمشي للعالم الاخر، تجيب الطباله والغياطه وما تفيقش. ماما عتقني، عمتو غترجع لي دبانه راسك في صنداله. ما كاين اللي عتقك مني اليوم. شرحوا لي شنو واقع، اش عندك مع العيل عاود، شنو يعمل لك؟ ابنك اكتب واحد الرسالة لعبسان ما فيها ما يتشاف. حيت كنا باغي نصالحوهم ماما، سول غير ادم. احمد كيقول الحق. ايوا هانتينا فاطمة، العور كانت النية ديالهم غير يصالحوك مع راجلك، ولكن انت ما شفتيش شي. ودابا غير في قايس اللي فيك دا عبسة كتردهم في العواول وصافي. ولكن يلا معايا الكوزينة، عدلت واحد الكيكه، قول لي كيف جاتك. عملت الكيكه. يا الغداره. علاش؟ ياك دايما كنقول لك ملي تعمل كيكة عيط لي، انا الكيكه ما كتصدقليش، ولا ما كتبغيش اللي يشوفك كتخلطها. ها علاش ما غنبغيش؟ باش حتى واحد ما يعمل بحالك، خايفة على الوصفة راه طير، خايفة نعينك. شني دابا ساليتي من العواول غدوز لي ليه؟ انا ما مساليلكش. اجي يا العيلة قولي شحال عملتي في الطحين. وصافي اسمح لي شديت عليك الباب، راه غير بالخلعه. واخا لها. ايوا حتى انا كنت مخلوع. وهي بعدا كتبقى ماماك، انا كون شبرتني كانت غتعلقني من فريق شاتي بحال حاولين على العيد. راه الصرخة ديال الام فيها البركة، اما الصرخة ديال العمه فيها التهلوكه. انت كانت غتصرخك وطيب لك العشاء، انا راه كانت غتصرخني وتحطني انا هو العشاء. دابا اسمعني، عندي لك واحد الخطة هاد المرة 100% غتصدق. كنقول لك لا من دابا، بعد ما ننساو ديك الخطط ديالك الفاشلة اللي كنحصل فيهم غير انا. وغير اسمعني بعدا. لا ما كنسمعش، هضر مع الحيط. وغير اسمعني، هاد المرة غتنجح الخطة انا مأكد. لا no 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 no، ما كنسمعكش، ما كنسمعكش. صافي بقسمك وخليك تبقى بلا اب هو كاين. العواول اش كتعملوا؟ لاش كتخطوا عاود؟ ما كنخطوا والو والو. احيانا عليكم هذيك الحلاقة ملي كتلاقاو. دوخني هذيك الحلقومه الكبيرة، انت هو راس الحربة. انا عمتو درويش كتظلمني. ادم اجي لبس الصباط ديالك، باباك عيط قال غيديك من ديك الموعد اللي عندكم. بابا غيجي واخا. ادم ما تنساش تلبس التقاشر. ها هو جا حتى لعندنا، هذه هي الفرصة. وشنو غنعملو؟ السلام عليكم. وعليكم التساع ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فين هو آدم؟ ادم لبستي الصباط. جرب. وعدي والله ما تخرجوا من لهنا حتى تصالحوا. بابا عافاكم تصالحوا. وين نشقوا الدراري الصغار؟ آدم راه عندنا مولد، فتحوا الباب. لا ما غنفتحوش. حتى تصالحوا. ويلي تصالحوا تصالحوا. وعدي على هاد الحلقة ملي كيتلاقاو الجنون يا خري. تصالحوا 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 تصالحوا. ايوا جلس جلس ترتاح، هاد العيال ما غيفتحوش الباب. احمد شنو وقع هنا؟ ماما ما تعصبش، عمو عبسان جا وشدينا عليهم هو وعمتو بالساروت. اوعدي حمقتي، علاش؟ شدينا عليهم باش يتصالحوا، نيتنا حسنه. ما تبقاش تدخل في هادشي، حيت خليني نفتح الباب. لا خليهم راسي، بغيتهم يتصالحوا عافاك. وعلى داكشي ماما انا مصباح وانا كنعمل الخطط باش نصالحوهم وادم يفرح. ايوا عندك عوض ما يتصالحوا يزيدوا يدابزوا، كنشوفهم قاطعين الحس. كتسمع شي حاجة؟ على سؤال، حتى انا راه عندي غير جوج ودنين والله. السيد عمري عقلت عليه قرا شي كتاب، دابا عاد نزل عليه الواحد القراية. من هادو واش ماتوا؟ واش كيهضروا بالاشارات؟ الهدوء ما قبل العاصفة. صافي صبرت قاده، من فوق يخرج هذا النزول الثقافي فجاة. القراية احسن ما نهضر مع بنادم ما كيفرقش ما بين وقت الذهب ووقت الطلاق. دابا شنو نحسب هادي معيوره؟ انا ما عيلتك شي حاجة. كتهضر وما كتعليش. احمد شنو بالك؟ واش غيتصالحوا ولا غير غنتوضا انا وياك؟ وانا ماشي ما كنعرفش نفرق ما بين الورقة ديال الذهب وديال الطلاق، انا غير المحبة اللي عمتني. المحبة؟ واش اللي كيحب كيرقم على راسو طبع؟ وهادي ما نساهاش. دابا واش غنتحاسبوا على السمية ونساو النية؟ وراه الطبع ولد عم السبع من عائلة وحده. شوفوا هادي عندك فيها الحق، ما كانش خصني نقول لك هيداك. اسمح لي. oui قالت سمح لي، صافي تصالحوا. شفتي قلت لك الخطة هاد المرة غتنجح، ولكن هذا الشيء ما كاينش من انت بارئ. كيحسب ما قالت اسمح لي ديال اسمح لي، ساعة هادي طلعت اسمح لي ديال اسمح لي غنشرشمك. كيفاش؟ واش كاينه جوج ديال اسمح لي؟ Coupe du monde عاد غيبدا. وعمل راسك مطعي، شنو بغيتيني نعمل؟ واش بغيتيني نكون هازه البندر وانا حاسبه راجلي مصيفط لي الورقة د الطلاق مع العيل الصغير؟ وانا طلبت نعمل لك مفاجاة بحال دوك الافلام. ها انت قلتيها، هادوك الافلام، وحنا في الواقع الصدمات. تماك البطل كينزل من الباراشوت من السماء ويعطيها الخاتم، وحنا هنا اللي عطاك ورقة بيضاء عرفوا باغي يخرجك من الدار. عندك الصح، انتينا ماشي د المفاجات. وانتينا مصيفط لي البراد بريد بنك مع العيل كينقاز. كهذه المفاجاة كالمنظر التقاعد. وانتينا عطلك مبرمج غير على المشاكل ومحاكم. علاش ما تموش الخير؟ وحيت ما مولفاش بالهدايا في البراوات. انا مولفه بك تجيب لي الميكا الزريعه وتسيبها لي فوق الطابله هيدا وتقولي هاك قرمش. تقول الزريعه فيها ما تقرمش اصلا، وهي نصها خاوي ونصها غامل. سمعتي بابا ضحك. الخطة ديالي ماشية في المسار الصحيح. صافي نفتحوا عليهم الباب. بلاتي عمتي باقا ما ضحكت، خصنا حتى نسمعوا القهقهه ديالها باش نضمنوا راسنا حنا بلي ما غتضربناشي. واخا. علاش سكتوا عاوتاني؟ ما نعرف، هاد السكت ما عجبنيش. نفتحوا الباب نشوفوا. اي ما نجيو نشوفوا حتى يكونوا علقونا. نشوفوا دغيا ونشدوا الباب. واجي افتح انتينا. مطور، بغيتي تجي فيا الدقة انا الاول. وانتينا بعدا راه والديك غتجيك الضربة خفيفة، انا عمتي غترجعني كفته. وصافي حيد، انا غنفتح الباب. هذا ما كيعملوا والو غير جالس. فين مشى هذا؟ ها انا، واش شفتيهم؟ واش موجدين السلطة؟ صدقتي اكبر خواف. وعزيزه كتقولي لي خافي نرجع. شفتي الحبيب ديالي مخلوع علينا. وشفتي يا فاطمة مخلين عيلي يعيش المشاكل كبار من السن ديالو. صافي بركة الا في البيت. انا من جهتي الله يسامح. واسمح لي عبسيمو ديالك، حتى انا ما كانش خصني نقول لك داك الكلام. راه المراة ملي كتشم ريحه الفراخ كتعلى الفريخ. الله يسامح، مسمح لنا من ديك العايل. نمشي نقول لهم يفتحوا الباب. بلاتي قول لي بعدا شنو كنتي شاري لي في ديك الذهب؟ كيف بصح رجعتيه لمولاه؟ ايوا كنت شاري داك الدبليز ديال الطبلون. هادي عامين وانتي نفس الطعاني راسي بيهم، فلانه لبستهم فلانه دارتهم. ايوا ملي شريناهم لك وغالب الله. اي مالا سعدي العوج، انا عارفه راسي ما عندي زهر، ديما الحاجة كتوصلي حتى للحق وكترجع عظمه. ايوا ماشي من رزقك فاطمة، اتسنى واحد عامين ويطهر. ها وعدي يا ان شاء الله نشريهم لك. ودابا عبسيمو ديالي ما تقدرش ترجعهم، انا راه غير الخلعة ديال ديك البرامج اوما اللي عملت لي العينين، اما انا راه ظريفة والله. انا عارفه راسي ما عندي زهر. ماما كتبكي. انا جاتني هاد البكيه غير تمثيل. عيلي ومليانة مليانة وما عندي زار. الله يجعلني نثق. ثقة عبسيمو ثقة. صافي بركة من هذا الفيلم الهندي ديالك، هربون د الذهب. احلف بالله ما رجعتيه شي، كنت عارفه قلبك كبير السبع ديالي. دابا كتضحك. حتى انا ما فهمتش واش حماقت. دابا واش نفتحوا الباب ونغامروا بحياتنا ولا نهربوا بريوسنا؟ صالحتو. هاجي عندي الحبيب ديالي، اجي صافي سحابه ودازت. ماما جيب الكيكه صافي تصالحوا. واو، مين جبتيها الافريكس؟ اوعدي الملعق وسختي الدنيا، يمك مش تعطيك صرخة الداق. ماشي مشكلة عمتو، على قبلك ناكل صرخة الدق ونتنفخ بحال الدلاحه والطرطق، المهم صالحتو انا فرحان. هاي على الحلقومه الكبيرة. الله يرضى عليك. العواول شني هاد الطرطق، فجعتوني من النعاس. ايما نعستي بزاف، احتفاتك السبع من اللي سمح والذهب من اللي رجع لمولاتو. ايوا الحمد لله مني هاد الطرطق زعما هاد الضحك ما زبشي معاه البكا. ايوا الله يرضى عليكم والله يتاويكم. امين يا الحاجة، الله يطولنا في عمرك. انت من العيشة عمل عقلك وبركة من التفرطيط. ياك يما انا فيا التفرطيط. راه راجل بحال الصابونه، الا زيرتي عليها بزاف تهرب لك من يدك، واذا خليتيها مرخوفه تذوب وتلف لك. ايما عاود بديتي كاع الامثلة والقوافي اللي خلقهم الله قلتيهم لي، كاع بسيمو ديالي باقي ما بغا يرسالك بشي مثال. ايوا انا قلت لك دبر راسك. ها الكيكه الصلح جات، يلا اجيو. بسم الله. ايوا مبروك علينا نهاية الفيلم، البطل رجع الذهب والبطلة رجعت ليها الضحكة. يلا عطيونا الكيكة قبل ما عمتو تفكر بلي ديك الدبالش خصهم شي خاتم يواتيهم وناكلو الكيكة حتى الجزء الثالث. هاد الكيكه كتبان مزيونه، بصح. الله يعطيك الصحة. عبسيمو خصني الخاتم ولا ما يا نسمحلكش. غزاله تبارك الله. هيا قلت لكم قطع ماما الكيكة قطع. ما تنساوش تشتركوا.